السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وفي احسن حال ان شاء الله باذن الله. الفيديو اللي كلكم مستنيين وشكل البلكونة بعد ما غيرتها، وكمان ازاي اتغلبت على العصافير واليمام اللي بيعمل لي عش فوق التكييف دايما. عايزه اقول لكم الفيديو اللي انتوا شفتوه الاول ده حاجة بسيطة جدا من الحاجات المنتشرة. عايزه اقول لكم الحشرات بقت حاجة فظيعة جدا منتشرة، بتدخلي من البلكونة وبتدخلي من الشيش ومبهدله لي الدنيا. عايزه اقول لكم ده انا يعني يعتبر دي ايدي، انا ما وريتكمش شكل باقي جسم عيالي عامل ازاي، متبهدل حرفيا من القرص. عايزه اقول لكم باندي مال كريم انا بجيبه دايما للحاجات اللي بتقرص والالتهابات والحاجات اللي زي كده، علشان خاطر الحاجات اللي بتقرص دي بجد كفظيعه، بس الحمد لله اتغلبت عليها. وزي ما قلت لكم ده يعتبر في فيديو قبله انا كنت بقول لكم انا عملت فيه ايه في البلكونه. يمكن البلكونه الاولانيه ما عملتش فيها حاجات كتير قد ما عملت هنا، بس هنا النهارده بقى مسكت البلكونه زي ما انتوا شفتوا برضو في الفيديو اللي فات. انا مسكت البلكونه غسلتها كويس جدا، غسلت السلك بقى عشان اتفادى اي وجود لحشرات واي وجود للحاجات دي كلها. غسلت البلكونه كويس جدا. بصوا كميه التراب اللي كانت موجوده بعد العاصفه الترابيه اللي كانت جات مره واحده كده، بهدلت لنا الدنيا. فبصراحة ما كانش ينفع معاها خالص موضوع ان انا اعمل بيبستيلا مثلا. او انا بصراحه بشوف شويه ناس كده بامانه مش عارفه اعمل فيهم ايه يعني. بشوفهم كده بحته كوبايه كوبايتين وبيبقوا مسحوا البلكونه وزي الفل والدنيا تمام نطفت. انا لولا بس ما بغسل الشبابيك وبغسل السلك زي ما انتم شايفين والشيش والتراب ده كله، احس فعلا ان انا غسلت البلكونه. غير كده معلش تبقى واحده سوري يعني ما شافتش بجنيه نظافه معاها. هنا دعكت البلكونه كويس زي ما انتم شفتوا، دعكت السجاده اللي كنت بفرشها الطوالة دي، لان كانت مليانة بلاوي من الحمام واليمام والعصافير والحاجات دي كلها. فما ينفعش ان انا ارش حاجة او ان انا اعمل اي حاجة على القرف بتاعهم ده. لا، كان لازم ان انا انضف الدنيا كويس جدا قبل ما ابتدي اي حاجة في البلكونة، علشان خاطر ابقى اتأكدت ان مفيش اي حاجة موجودة كده ولا كده. مسحت البلكونة طبعا، الكلام ده كان بالليل في التوقيت اللي انا غسلت فيه البلكونتين. ان انا كنت بصراحة كنت مستنية المية علشان خاطر السلك كله ده كان عايز بقى خرطوم ويترش كده مره واحده. ما كانش هينفع موضوع الكوبايه ان انا اغرف بقى بالكوبايه وامسح واعمل، لا ما كانش هينفع الوضع ده كله، كانت لازم تتمسح المسحه اللي هي. فهنا طبعا مسحتها كويس جدا وزعفت الحيطان وغسلت السلك معايا، وكمان شلت اي بواقي كانت من العصافير او من الحاجات دي كلها اللي كانت ماسكه في التكييفات من فوق. جيت بقى تاني يوم ادي البلكونه معايا نظيفه ما فيهاش اي حاجه، وشلت كل الكراكيب دي كده حطيتها على الجنب. طبعا كان في كنبه وكان في حاجات كتير انا يعتبر شايلاها جوه في الاوضه. وطبعا ابتديت بالاوضه، ابتديت بالبلكونه عشان خاطر ايه اخد من بره اللي جوه. هنا جبت النجيله دي جبتها من اشرف الخريشي حدوته بحاليه، وقلت لازم اقفل البلكونه من فوق لان العصافير بتجيني من فوق مش بتجيني من تحت، لان هم بيشوفوا العيال قاعدين تحت فبيخافوا فبييجوا بقى من فوق علشان خاطر يطلعوا على التكييف على طول. فهنا طبعا استعنت بتالين قلت لها تعالي كده معايا يا ماما نقص كده وهعلق وهقفل البلكونه من فوق. عايزه اقول لكم خفيفه جدا على الخشب مش تقيله للناس اللي هتقولي ان هي هتاخد السلك وهتقع. دي رقم واحد. رقم اتنين الدباسه اللي دبست بيها الدباسه العاديه اللي هي بنعمل بيها السلك والحاجات، اي حاجه بتدبسيها اسمها دباسه خشب حلوه جدا. جبت هنا السلم بتاعي وطلعت فوق وابتديت ادبسها كويس واتاكد ان هي اتدبست كويس جدا عشان مفيش عصافير مفيش يمام مفيش اي حاجه هتدخلي. وطبعا الموضوع مش هيقف على كده وبس، لا بالعكس ده انا عملت حاجه تاني. بس تابعوا الفيديو للاخر واكتبوا لي تحت انتوا بتتابعوني من فين علشان اعرف فيديوهاتي وصلت لغايه فين. تمام. هنا اول حاجه انا زي ما قلت لكم قفلت كل البلكونه من فوق علشان اتاكد ان مفيش اي حاجه هتجيني. تاني حاجة زي ما انتوا شايفين دبست الحاجات كلها، دبست النجيلة يعني كويس جدا بدبست الخشب. تمام. هنا طبعا انا هكمل بقية السلك كله. نزلت بقى الستاير زي ما انتوا شايفين. طب انا ليه هنا عملت كده؟ علشان خاطر الهواء بيضرب في الستاير من فوق فبيطيرها. فهنا انا كده العصافير الستاير بتطير، فالعصافير بقى بتدخل وبتعمل لي بتعمل لي طبعا عش هنا كده فوق التكييف. دي رقم واحد. رقم اتنين العش بتاع التكييف بقى اللي بيبقى فوق يعني بيجيني كمية هاموش وكمية حشرات وكمية بلاوي. بامانه انا بشوف عصافير ويمام عامل عش، هو خير ما قلناش اي حاجه، بس عايزه اقول لكم كميه حشرات بلاقيها في الاوضه وبلاقيها على السراير وبلاقيها على الستاير بجد بشعه. شفتوا زي ما شفتوا انتوا في اول
الفيديو بنهرش بطريقه فظيعه من البلاوي اللي احنا بنشوفها. هنا كده انا كنت خلاص دبست النجيله كلها وقفلتها، هوريها لكم كلها. اول حاجه دي قفلتها، يعني لو انت ما عندكيش السلك ده ممكن تعملي الستاير مفيش مشكله، تمام، بس اهم حاجه تكون الستاير ما بتطيرش، لو بتطير هتحتاجي ان انت تعملي السلك. هنا طبعا بقيت اكنس البلكونه مكان ما انا ما كنت بنزل الحاجه، وبقيت ارفع الحاجه كده ورايا واكنس البلكونه كويس جدا بحيث ان انا اتاكد ان ما فيهاش اي حاجه. تمام. طبعا انا مش هسكت على ان انا انزل الستاير بس او ان انا اعمل النجيله دي فوق وبس، لا ده انا كمان هجيب، بصوا، البريسول، تمام، دي اول حاجه، مع المبيد بتاع النمل نفسه اللي هو التربو اللي قلت لكم عليه في الفيديوهات التانية. بعد كده هعمل ايه؟ هطلع عند التكييف في المكان اللي هو فيه العصافير او فيه اليمام او فيه الحاجات دي، لازم ارشها عشان لو في اي بلاوي تموت على طول. حلو. طبعا البرسول من الحاجات اللي هو بيشيل الحاجات اللي هي الحشرات اللي هي بتطير والحاجات دي، وكمان مبيد النمل بيشيل اي حشرات زاحفه زي الصراصير الصغيره وكده. طبعا بعيدا عن اي حاجه، كمان البرسول مع المبيد بتاع النمل هيفضل، يعني انا لو هعمل الموضوع ده كل شهر او كل اسبوعين يا ستي، مش هقولك كل شهر، مش هتلاقي اي عصافير ولا اي بلاوي هتيجي تاني، لان الحاجات انا رشاها يعتبر بكميه كبيره فوق الحديد بتاع التكييف، فبالتالي هيقعد فتره. تمام. هنا طبعا انا ابتديت ارجع الحاجه تاني مكانها، وابتديت اهو حطيت الكنبه بتاعتي وفرشت دنيتي كده وفرشت الحاجه على نظافه، نفضتها كويس جدا بالمكنسه بالكهرباء. يمكن انا عملت معاكم قبل كده في الفيديو اللي فات ان انا رشيت كل حاجه، كنست كل حاجه بالمكنسه بالكهرباء، وبعدين بديها كده ايه، رشتين بمبيد النمل، ما مش بيأثر في حاجه، ما تقلقوش، ملهوش ريحه خالص. عايزه اقول لكم من الحاجات الحلوه جدا، ولو ما لقيتوش الاكتوميثرين او التربو، ان انتوا بتجيبوا لعنة الفراعنة، حلو جدا برضو لمبيد النمل، تحفة بصراحة، جميل، بيسعف معايا كتير. هنا طبعا رحت شلت السجادة دي، كانت بره، الناس اللي هي كانت بتسألني انت ازاي بتفتحي الشراع، انا بفتحه عادي في في شنكلين كده بفتحهم وبحط الشنكلين فيهم وبيمسك لي الشراع، حلو جدا. هنا طبعا انا كنت ناشرة السجادة من امبارح فنشفت، فهنا نضفت بقى خلاص، بقى فرشتها على نظافة، والبلكونة بتاعتي نفسيها بقيت على نظافة. بجد الموضوع ده محتاج ان انتوا لو عملتوا الموضوع ده كل اسبوعين في نظافة البلكونة، اتفرجوا المنظر هيبقى عامل ازاي. هنا طبعا كنت غسلت الكراسي كلها بالمية، وهنا حطيتها على نظافه. هنا بقى مسكت التكييف ده كمان برضو، فضلت ارش عليه بالمبيد بتاع النمل وكمان بالبرسول. وهنا رشيت الارض كمان معايا بالمره، قلت عشان تبقى ايه، نظافه بالمره، واتاكدت ان العيال حتى لو العيال هيقعدوا في البلكونه هيقعدوا على نظافه. هنا السجاده دي انا برضو غسلتها معاكم في البلكونه التانية، بصوا ما شاء الله تبارك الله، فرشتها كده على نظافه، بجد بتبقي مطمنه ان انت بتسيبي عيالك في البلكونه، اولا فيه سلك، تاني حاجه مش هتلاقي عصافير ولا الحاجات دي اللي بتجيب لك الحشرات دي، تالت حاجه مفيش نمل لان رشه البلكونه كلها، رابع حاجه انا غاسله كل اللعب بتاعتهم وقت ما جت الميه كلها غسلتها في البانيو. بصوا بقى، تعالوا اوريكم منظر البلكونه عامل ازاي، ما شاء الله تبارك الله. لو البلكونه عجبتكم بالله عليكم ما تنسوش تدعوا لي بصلاح الحال، وكمان تضغطوا اللايك والاشتراك، وان انتوا تفعلوا زر الجرس عشان خاطر يوصلكم كل حاجه بعملها. ولو في اي تعليق برضو انا معاكم، انتوا المره اللي فاتت كتبتوا لي تعليق حلو جدا ان انا اشيل المشمع اللي انا كنت حاطاه، وفعلا شلته لان كان كاتم التهويه بتاعه البلكونه. بصوا انا مش محتاجه اقول لكم انا تعبت قد ايه في البلكونه دي، بجد عايزه اقول لكم تعبت جدا جدا جدا. تاني حاجه، بصوا تعالى اوريكم بقى التكييفات بعد يومين ثلاثه كده، بصوا المنظر عامل ازاي، مفيش اي حاجه في التكييف خالص، الحمد لله. غسلت التكييفات بالبلور، وكمان غسلت الحديد بتاعها، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.